السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا، الفيديو ديال اليوم غادي نوزع فيه هذا المبلغ هذا ديال 7900 درهم في ال classeur ديال الادخار. وما تنساوش قبل ما نبداو الفيديو تابوناو وخليوا لي les j'aime ديالكم وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كيف ما سبق وقلت لكم في المقدمة ديال الفيديو، اليوم غادي نوزع هذا المبلغ ديال 7900 درهم في ال classeur ديال الادخار. هذا المبلغ هذا جاني من بعد ما بعت واحد الطوموبيله قديمة كانت عندي، وخصصت هذا المبلغ هذا كامل للادخار، يعني كامل غنديرو فقط في ال classeur ديال الادخار. واليوم غادي نوزعو معكم وغادي تشوفوا شحال غادي نحط في كل enveloppe ديالي. donc غنستعن بهاد le tri هذا فين غادي نحط الفلوس باش نفرقهم ويجوني ساهل انني ناخذ المبلغ اللي بغيت. صايبته فقط بالكرتون، على ما نلقى شي واحد بالزاج اولا بالخشب. donc بسم الله على بركة الله نبدا في توزيع هذا المبلغ هذا في ال classeur ديال الادخار. donc اول حاجة غادي نبدا بها هي ال emergency او الطوارئ. donc هنايا انا déjà عندي واحد المبلغ ديال 130 درهم. يلاه بديت هاد l'enveloppe هذا، ما كنتش باديه من الاول. donc عندي فيه 130 درهم وغادي نحط فيه 870 درهم باش نكمل فيه 1000 درهم. يعني هذا ظرف ديال الطوارئ، نبغي الفلوس يكونوا عندي شوية فيه بالزايد باش لا احتاجيت شي حاجة لا قدر الله نلقاها عندي موجودة في الدار. donc حطيت 130 درهم كاملة مع الفلوس، وغادي ناخذ 1000 درهم. غناخذها ورقات ديال 100 درهم حيت من الاحسن يكون عندي فيه الصرف في بلاصة ما ناخذ 200 درهم. donc انا هنايا خديت 1000 درهم كاملة من فئة 100 درهم كيف ما كتشوفوا، وغادي نقيدها هنايا في الورقة ديالي باش نكون عارفه شحال عندي في l'enveloppe بلا ما نضطر نحسب. donc حطيت 870 درهم باش ولات عندي 1000 درهم في المجموع. غادي نرجع دابا للادخار. هنايا donc انا déjà عندي فيه 430 درهم وبغيتها تولي عندي هنايا 1500 درهم. هاد l'enveloppe هذا ديال الادخار يعني في الاصل ما خصنيش كاع ناخذ منه اي حاجة، يعني هذا كيبقى ديال الادخار، ولا خصتني شي حاجة كناخذها من الطوارئ. donc غادي نحط فيه 1070 درهم. donc هاهي 1000 درهم، وغادي نزيد دابا 70 درهم، 50 درهم و20 درهم. donc هنايا حطيت 1070 درهم و 430 درهم راه déjà في la banque. donc وغادي نقيدها. donc عندي دابا هنا في المجموع ماشي 2000، 1500 درهم. هاد الورقة قربات تعمر، فانا خاصني ندير ورقة جديدة. من بعد غادي ندوز l'enveloppe ديال الصحة santé. donc هاد l'enveloppe هذا راه déjà جديد، يعني ماشي قديم، هادي باش بديتو. يلا عندي فيه دابا 200 درهم، بديتو هادي شهرين يعني فيفري ومارس. عندي فيه 200 درهم في la banque، وغادي نحط فيه 1300 درهم. donc 600 درهم، 700، 800، 900، 1000 درهم، 1100، 1200، 1300 درهم. هكا ولات عندي في المجموع فيه 1500 درهم بحالو بحال الادخار. ف l'enveloppe ديال الصحة بالنسبة لي هو مهم بزاف، يعني لا قدر الله احتاجيت نمشي عند الطبيب ولا شي حاجة، يعني ضروري خاص تكون عندي الفلوس. donc هكا في المجموع ولات عندي فيه 1500 درهم. من موراه عندنا ال crédit. Donc انا عندي كريدي كيف ما قلت لكم في الفيديوهات السابقة ديال 2100 درهم، و déjà هنايا راني في هاد الظرف ديال 3 شهور او 4 شهور جمعت 1400 درهم. Donc راه ما بقى ليا والو ونكملو، وغادي نحط فيه دابا 350 درهم اللي موالفه كنحط كل شهر، غادي نزيدها، يعني بحال نقصت عليا شهر ديال الكريدي وغادي نقيدها. Donc زدت 350 درهم ولات عندي دابا 1750 درهم. Donc تقريبا بقى لي شهر واحد ونسالي، يعني البداية ديال افريل نكون ساليت الكريدي اللي عندي. Donc من بعد غنخلي montant ترجع ليه. من بعد غادي ندوز الاهم، يعني بديت انا من الاهم حاجة حتى الاقل اهمية. Donc انا بالنسبة ليا النضاضر هما اهم حاجة، حيتاش كنت باغا نبدلهم حتى لشهر 7، mais كنحس بلي عينيا ضاريني هاد الفترة. Donc غادي نكمل دابا الفلوس ديالهم. Donc غادي عندي فيه déjà 200 درهم في la banque، وغنحط فيه دابا 500 درهم باش هكا نكون كملت 700 درهم ديال النضاضر باش نصايبهم هاد الشهر هذا. وغندوز دابا les vacances، السفر. باقي ما عندي فيه حتى شي حاجة والصيف قرب، donc غادي نحط فيه 1000 درهم au moins بعدا تكون عندي شي somme فيه، حيت يلاه باش بديتو ماشي بزاف. Donc غنحط فيه 1000 درهم. وغادي نقيدها. Donc حطيتها في le mois de mars 1000 درهم، ومن بعد نبقى نجمع بشوية بشوية، يعني باش نبدا بعدا حطيت فيه 1000 درهم. ودابا غادي نرجع لل enveloppe ديال ال électronique. انا باغا نشري واحد المكانة في هذا الشهر هذا، في الاخر ديال هذا الشهر ولا في ال mois ديال افريل. ويلا عندي فيها دابا 100 درهم، وهي كدير تقريبا شي 430 درهم. Donc غادي نحط فيها 200 درهم. Donc دابا ولات عندي فيها 300 درهم. هكا غادي نقدر ان شاء الله نشريها في البداية ديال افريل. Donc بقى ليا دابا غير l'enveloppe ديال montant هاد، ولكن قبل ما ندوز ليه فانا غنحسب شحال باقي عندي هنايا. وانا فكرت بلي غادي نخصص واحد la somme ديال 2300 درهم باش نشري للدار la machine ديال المواعن، حيت الصراحة دابا جاي رمضان والمواعن راكم عارفين كيكونوا كتار. ف donc غادي خصصت واحد la somme ديال 2300 درهم باش نشري ليهم ماكينة ديال المواعن. Donc هي هذه 2300 درهم، غادي نحطها هنايا على جنب. وهاد la somme هادي اللي بقات في الاخر هي اللي غادي نحطها كاملة في l'enveloppe اللي بقى ليا ديال montant هاد اولا شهر سابق. Donc هاد la somme هي 310 درهم، و l'objectif ديالي في هذاك l'enveloppe هي نجمع 2000 درهم اللي هي خلصه ديالي. Donc هكا تولي عندي ديما انا خلصه سابقه الشهر. Déjà كانت عندي فيه 450 درهم، ودابا زدت فيه 310 دراهم، ف donc كتولي عندي فيه 760 درهم. Donc هنايا وزعت الفلوس ديالي كاملين اللي كانوا عندي. تبارك الله، شو l'enveloppe عمر بزاف، مبقاش كاع باغي يتسد. هذا هو المشكل في هاد les enveloppes، ما كيهزوش بزاف، donc ديما خاصكم تنقصوا الفلوس وتديوهم la banque. وهاد la somme هادي، فكيف ما قلت لكم، غادي نشريو بها ان شاء الله la machine ديال الماعن، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.